كما سمعنا عن سيرته كان لا يأكل إلا قليل، وطوال الأيام هو لا يأكل ويجوع، مع ذلك كما سمعنا من شيخ أوصافه وجسمه هكذا، حتى كان قوي البنية وصحته القوية. يذكر هناك في قلائد الجواهر قصة عن قوة جسمه، يعني يقول ابن نجار في تاريخه: سمعت أبا محمد الأخفش يقول: كنت أدخل على الشيخ عبد القادر الجيلاني في وسط الشتاء وقوة برده وعليه قميص واحد وعلى رأسه طاقية. انظروا، والعرق يخرج من جسده وحوله من يرفعه بالمروحة كما يكون في شدة الحر. هذا مع العلم بأن بغداد شديدة البرودة في الشتاء. هذا يدل على مدانة بنيته وقوة روحانيته رحمه الله تعالى.